اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خاوتي، دائما وابدا نحذركم كي تقطعوا الطريق هنايا ولا باك الناس على الدراهم ما كان والو. هاني نمشي عادي في حدود الحرم، هاي ليك بعيدة 500 600 متر على الحرم. ها داروا accident، ربي يلطف، ربي يلطف، ربي يلطف. خاوتي، اللي عنده دراري يشد ولادو في القطعه، يشد ولادو في الاخر. هذه حادث مرور مباشر، هاوليك شوف، ربي يلطف، ربي يلطف، ربي يلطف. هاي واحد فرينا وهذاك دخل فيه مع المعتمرين. خوتي، هنا يحوسوا على الدراهم والسخانه صرعتهم، ربي يستر ويحفظ. عسوا ولادكم، عسوا روحكم، اللي يجيب يمه كبيرة يعسها. خوتي، هاي حادث مرور وين؟ في الحرم خوتي، قدام الحرم. ربي يستركم ويحفظكم ويفتح عليكم بيبان الخير واليمن والبركة. دائما بارطاجيو هاد les vidéos، زر الجرس خوتي واعجاب. اي سؤال تفضلوا، شرف لنا خدمة ضيوف الرحمن. السلام عليكم.